Ils sont partis d'une approche particulière parce qu'ils ont estimé, ils sont partis du postulat, de l'idée que on ne peut comprendre l'application de la loi si on ne comprend pas tout le réseau d'acteurs complexes qui participent à l'élaboration et à l'application de cette loi. Cette étude prend son départ. L'épouse ou l'ex-épouse présente dans le discours. À travers les résultats et à travers ce que j'ai pu voir jusque-là, des résultats obtenus, on voit que ces étudiants ont été sur le terrain, hein, sans parti pris. Et que même c'est au cours du travail, pendant la discussion des résultats, qu'ils ont réalisé qu'il y avait des choses et des failles dans le code de la famille dont ils n'étaient pas conscients. قد قالت لينا صالحوا غير على قبل ولادكم في 5 دقائق بغات تصالح داك الشيء اللي كان عانيه 14 عام. هما يتعرفوا الحل اللي يصلح لهم جوج، وبذلك كيكونوا كلهم رابحين وكلهم غاديين على الحكم، وبالتالي يسهلوا تنفيذه. هذا اليوم الدراسي اللي قاموا خداو البادرة باش يقوموا به الأساتذة الطلبة ديال الماستر ديال تنظيمات ومؤسسات الاجتماعية في كلية الأدب ديال عين الشق، هو حاولوا أنهم يديروا بحوث ميدانية باش يفهموا وباش يتطرقوا للممارسات اليومية اللي عندها علاقة بتطبيق مدونة الأسرة من منظور سوسيولوجي. اذا هذه البحوث الميدانيه هي خدات وقت طويل وبذلوا فيها واحد المجهود كبير، لانه يعني ميدان ليس بسهل، وهذه النتائج الاوليه اللي تقدمت اليوم حاولوا يقدموا هذا اليوم الدراسي باش يستفدوا من الملاحظات، وتم استدعاء يعني شرائح متعدده اللي تمثل المجتمع المدني وكل المؤسسات اللي تشارك في التفكير وتفكر، يعني تشارك في التفكير في هذا المشروع المرتقب لتغيير مدونه الاسره. وكان كذلك حاولوا انهم يتطرقوا ماشي فقط للناس اللي كيمسها هذا القانون، ولكن حتى للناس اللي كتساعد ولا كتعمل على تنفيذ وعلى تطبيق هذا القانون. وشفنا كيفاش في البحوث ديالهم لجؤوا للمساعدات الاجتماعيات، القضاة، المحامين. اذا احنا فرحانين بالنتيجه ديال هذا اليوم الدراسي، وكنتمنى ان دائما تكونوا الطلبه وتكون الكليه حتى هي تنخرط في هذا النقاش حول هذه المواضيع الاجتماعيه.